المساواة. شنو هي المساواة؟ المساواة هي يكون الرجل والمرأة بحال بحال. دخلت عليكم بالله، واش هاد الشيء كيتسع لكم في ريوسكم؟ واش الرجل والمرأة بحال بحال؟ إلا قلتي لي بحال بحال نوض نمشي في حالتي أنا من هنا. كي دار هاد الرجل والمرأة يكونوا بحال بحال؟ يكونوا متساويين في أمور مفهوم، ولكن كاينة أمور مختلفين فيها ما يمكن لهمش يكونوا بحال بحال. وإذا كنا نريد أن نتمسك بالقيم فخصنا نطالبوا ماشي بالمساواة، بالعدل. العدل قيمة معقولة، المساواة ماشي دايما تتحقق العدل. ودابا هما تيخلطوا هاد الجوج، تيقول العدل والمساواة. ما كاينش العدل، إما العدل إما المساواة. إلا كانوا عندك غير جوج ديال الدراري وجيت توكلهم، واحد عنده 5 سنين وواحد عنده 12 عام ولا 15 عام، ما كتوكلهمش قد قد، كتوكل هذاك على قد الحاجة ديالو وكتوكل الآخر على قد الحاجة ديالو. إلا وكلتيهم قد قد غتظلم الصغير وغتظلم الكبير. فالعدل هو القيمة العليا. أما المساواة فهل المساواة خصوصا في أمر الزواج يمكن أن تكون معقولة؟ هل الزواج الذي ينبني على الإحصان وينبني على ابتغاء النسل